يوكل تايمرز، concept الخفيف اليوم. عندنا فسرنا برشا، فما برشا توا يسبوا فينا وين. من اخر مرة تفرقت العجله، باش يفهموا علاش احنا ما علاش حبينا Bien sûr. نصوروا l'épisode هذا. Oui. يا اخي هاو شنو صار. قريت épisode اليوم، راهي ماهيش كاتبه خويا. épisode اليوم العجله، باش نوريكم صرنا العجلة عملتها بينا. شنو مش عملتها بينا؟ معناها اليوم نحن تو نهار اخر ولا عاودنا رجعنا باش نصور l'épisode. Yes، عندنا جمعه كاملة باش مش normal. Bon، désolé بالحق يا جماعه، ال retard في بالي برشا يستناو في les épisodes، اما باش نعاودوها كي عندنا خدم اخرين. Yes. اصلا نحطوها هذيك ديما مكتوبة اللوطه. صحيح. اسمعني يا اخي، هذيك الواحد زدت تعدي فيه jingle ولا؟ نعديوها توا؟ عدينا jingle. هاي عدينا. Concept تاع اليوم يا جماعه، فما كي يقول لك inspiré، باش نقول لك inspiré، inspiration. Revisité، تغربوا فيها توزع. فما كي يقول لك inspiration ويعاودوا هو بيدو، هذه راهي inspiration، راهي juste t'inspirer شويه. Inspiration في السرقه. عاودنا رجعنا اليوتيوب. اسمعني، نفلقوا امور رجوع نحن الايامات. Comeback. نفلقوا امور. Comeback راهو، ال comeback راهو concept في تونس راهو. نحن اللي رجعناه اكثر من اللي قعدنا. صحيح. معناها juste نعملوا épisode باش نقولوا رانا رجعنا وبعدين نقصوا. بالضبط إيه. Donc ال concept تاع اليوم شفتوا لبرا، اللي هو شنو؟ نشوفوا des concepts اليوم عاملين ال buzz على les réseaux، على تيك توك. Viral معناها. صحيح، ونمشيو نشوفوهم، نتستيهم، باش نشوفوا est-ce que قد Voilà. الفوف هذيك ولا بالضبط، est-ce que بالحق بنين، est-ce que باش يجينا بالضبط كما في الفيديو ولا. صحيح. Yes. هذا هو ال concept تاع اليوم. Disclaimer، ما فما حتى collaboration في الفيديو هذايا، راهو كلهم باش ندوا عليهم. هذه الحاجة الاولى، كي تبدا collab نقولوا، كي تبدا مش collab نقولوا. Disclaimer الثاني، باش تشوفوا des enseignes شفتوهم قبل في كل تايم. علاش؟ على خاطر malheureusement اللي عاملين ال buzz معناها في التيك توك راهو ديما هما بيتهم في تونس. تعرف على السرعة نستنى في الكار. ايش بيك هكا وجهك؟ في الظل ومروح من ال fac، عرفت كنت نعدي. وجهك نتاع comeback على الاخر، يمشي comeback. Donc disclaimer، باش تلقاو راهو معناها كيما يويو، كيما ما انت ديما هما بينهم اللي عاملين ال buzz على Yes. وكوم نحن عملنا restaurant تونس الكل، forcément ال probabilité les restos déjà مشينا له. باش نعاود نرجعوا له. Voilà. ال comeback. و justement اول resto باش نمشيو له هو ساكري كور في المنزه 6، اللي هو عامل concept ضارب على الاخر البر. Ah bon. اللي هو تشري باكو شيبس تاعك وتهزه لل resto وهو يقرنيه باللي تحب، باللي ويكلف باكو شيبس عاد كان واو. وتقرنيه معناها تخش عليه يا ساندويتش. معلم، يا تحط les sauces، تختار هكا poulet pané، تختار. Bon، هذه راهو الفيديو اللي قاعدين نتفرجوا فيها توا مش هو، فهمتني، هو عاملها، اما حبيت نوري ال concept بالكدا. OK. Donc اول étape نمشيو نشرو باكو شيبس. OK، سلام، هو ذا هو ذا. فما حماص هوني. هو. هذاك والله سخانه مش normal. سلام. Les céréalistes هكا virement. مالك بالله ما عادش تقول هذه، خاطر اللي تقولها لهم ديما ما يعملوش virement. ما يعملوش. Donc ما عادش تقولها هكا، juste ثلاثة شيبس معلم 12 5000. باهي. ساعات نمشي هنا فما حاجات ما نحلبلهمش، كيما الثنية هذه مثال، فما شكون يمشي هنا. انت زلدا هذا. والله مش عرفتك تقص في صحيح إيه. Les herbes هذوما. باهي، détail très important، en fait هو ال concept هذايا والترند هذايا راهي ما تتعملش بالشيبس العادي اللي هو بالبطاطا، تتعمل بال chips de maïs normalement. OK. اللي هو معروف ال marque اللي تبدا بال D، اللي هي مقاطعه مش باش نقولها. هذاك علاش نحن خذينا شيبس تونسي. Donc l'expérience مش باش تجي هي بيدا، خاطر هذا بطاطا والاخر maïs، ما عندهاش علاقة ببعضهم. وداير باش نعمل appel، انا توا ما فما حتى marque تونسية تعمل chips de maïs، معناها يا معلم فيش تستناو les marques التونسية؟ وعندنا les maïs. غلطه الفكره، غلطه على الاخر، سامحوني، بس كان نمطش في الفيديو شلقت اللي فما marque تونسية تعمل chips de maïs، هاي هذه يظل لي سيرياليس زاد، اما وقت صورنا الفيديو في باليش بها موجوده، هذاك علاش. Donc ال partie هذه كل باش نحيها. برجوليه، اسمع الولاد، جون هذا باش نروح بيه. Bon، ما يجيش قدي، ها باش نروح بيه. هذا في l'arc نتاع les fourmis. فما حد يتبع فيه. فما حد يتبع فيه. تونس. ليه، تحية لدهمه يتبع. يعرفوه بالعربي قناص. وتحية شو اسمه زاد ال guitariste نتاعكم. حسني. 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 مغروم يتبع برشا فيه. بها. فما في ال double XL، في ال XL. ثم. يزي بلا لعب. انا ليك مالو الاخر صح. امان امان، راني مغروم برشا بهانتر. الله يبارك. ومغروم ياسر بزاده بسولو ليفلينغ. امان، في بالك كملتهم les scans كل، قريتهم كل؟ لا لا، ما تفرجش انا. بالحق انا كملته les scans كل، كملته. Le seul اللي كملت في les scans هو هذا، tellement شوقني. مش normal، محلاه الفازة، ما تفهميش قهوة وتبيع بري ولا صحيح. اما ال mélange. هذا واحد. هو مش مغروم بهم هذوما، هو يتبع كان les mangas نتاعو القدم، كان le survivant. الصحاح معناها. ليه، حتى نحبهم. طيارة معناها. حتى انا كبرت عليهم هذوك. إيه. المونجات بتاع الصحاح معناها. اي، ساكري كور. Donc قلنا لكم عنده الفازة بتاع الشيبس وين هو؟ الشيبس سي بدينوا له للشيف. Déjà قاعد تخدم توا؟ قاعد يخدم. ما ينجموش نصورك كيفاش تخدم. نصورك. خاطر بنات يتصور. باه. حسام عندك. باه، اعطينا كيفاش يتخدم. Self looks are deceiving. Trying to fight back, this far from easy. ال concept كما قلنا، تجيب الشيبس نتاعك ويقرنيه لك. اسكالوب هذايا. لا، زاد عندنا اسكالوب زاد، اما كيفاش؟ كيف كيف. Juste ال chips يتبدل. OK، صحيح. والله انا je suis curieux باش نشوف شنو هي الفازه. هي فازة هي. Justement، est-ce que ال chips ي garde معناها كل ال croquant نتاعو كل؟ أي. ها باش نجرب. هو normalement راك تخلطها. Normalement تخدموا راه. هذا تخلط قبل. تخدموا. بربي. Bien sûr. باهي. خلطها منها فيها. صحيت. ها الحقيقة مرمى. مرمى شويه. ما هو كيف قلت لكم راهو le concept normalement بال chips de maïs à la base، mais هانا باش نشوفوا. 3 2 بسم الله. نزيد نفهمها الحقيقه. هو راهو الشيبس كي يتعمل هذايا ما في بالوش بروحه باش يعملوا به ال concept هذايا à la base، ما تعملش الحكاية هذيك. تحسوا الشيبس مسكين حاشم منا. هو الشيبس في بالوش. الحقيقة فما حاجة ياسر مالحه، الاسكالوب ولا فوزا كي. الشيبس راهو مالح. En plus. هو الحاجة باهيه الصوص الطري، الشيبس يبان مش عليه خبز منفخ ولا. Justement، مش حاجة باهيه. هو ال chips ال concept نتاعو انه يكون يقرمش، ما انت نحيت ال concept نتاعو. فما هكا كعبات منفخين، كعبات حمص منفخ، عبارة ساندويتش وفي شيبس، طماطم وسلطة واسكالوب وزيتون كل les sauces على بعض ومايونيز على الحقيقة نتاع عرفت ما عجبنيش برشا برشا الحقيقه، مش حاجة عجبتني على الاخر. انا بصراحة حسيت نتاع عندك heure creuse. اما بس ال texture بين هذه تبقى تتقرمش ويجيك طرف اسكالوب على سلطة على واحد. مش خايبه. Bon، ك snack باهي، ça va. Le seul défaut انها مالحة برشا، خاطر déjà ال frites، ال chips مالح. Déjà ال chips مالح وانت زدت تكمل تحط له زيتون ومايونيز وسكالوب، مالحة برشا. جرب البوغلس خاطر اقل ملوحه. تنجم نجربوا بالبوغلس كل بقول زي les cornes هذوما. نتصور هذا باش ينجح. ها باش اقل ملوحيه هذا. ها باش لا pratique حتى باش تهزوا. ها باش تشوفوا. Déjà ضربت ساعة باش ننجح. Oui. وزيت ولا لا؟ سامحنا. برجولية. هذا ينجح. بالبوغلس نجحت. Yes، ال forme نتاعو ساعة déjà تساعد وزيت حار ولا كيفاش. بالبوغلس نجحت. بالبوغرز باهي بالبوغرز. برا شو انت راهو تنجم تختار شنو فيه، راهو اسكالوب ولا viande hachée ولا هذا ينجح. Ouais، مش في مخي باش تمشي لازم chips de maïs. حتى شيبس هذه يمشي. حتى هذه مشيت. معناها شو اسمه لوس جرونوس ينجح معناها خاطر هكا. Conclusion. اي. كانت في مخي باش تكون معناتها كانت في مخي تبلبيزه اكثر منها، خاطر قلت الشيبس باش يتبل. هي شو تبلبيزه هي. اي. هي لازم ال concept نتاع كله. ترند صحيح، ايه بتاع تبلبيزه، تبلبيزه عطات ترند هذايا معناها. انا فهمت؟ حسيتها فازة نتاع تيك توك، هكا بداو يجربوا كي هو السؤال من الاخر. Est-ce que تتخيل روحك نهار تشري باكو شيبس وتجي تعملها الفازة ذي ولا لا؟ كان ما جربتهاش اليوم ما نعملهاش. اي، تتخيل روحك ترجع تعملها؟ Bien sûr نعملها. باهي، OK، انا عجبتني. باللوس جرونو، شو اسمه ذاك الجرون. مش خايب، مش حاجة واو، عرفتك اللي ال point positif انا مش في مخي الشيبس باش يتبل ويولي ما عادش croustillant كل، لا قاعد ça va معناها. ال point négatif اللي ياسر ملح، عرفتك اللي شيبس مالح، خاطر déjà بطبيعته، خاطر هو معمول باش تاكل وحده، مش معمول بالزيت. Bien sûr، bien sûr. باهيه، مش خايبه. تنجح. اللي بعده. Donc نتعداو فما برشا des في الجمله. اي. Donc نتعداو لل adresse اللي من بعد sweeping. اي مرة ترد ها. نتعداو لل adresse اللي من بعد. ليه عاد تمشي بالكدا؟ Donc نتعداو لل adresse اللي من بعد، بالرسمي ما تحبش تخرج راهو. Donc نتعداو لل adresse اللي من بعد. ياسر دقيقة man، جرب قولها وحدك. Donc نتعداو لل adresse، اي صعيبه. جرب حسام، جربها. Donc نتعداو لل Donc لا لا يا man. Donc نتعداو لل adresse، صح صعيبه. Donc مش نرى مترويدفانيا. Donc نتعداو لل adresse اللي من بعد اللي هي هيبرو في النصر. Donc الفازة هوني اللي هو يعمل مقلوب، معناها مشى في المقالب، tout ce qui مقاليب. Donc هذايا apparemment يعمل في box فيها مقلوب، فريت، خاطر tendance حكاية les box تو. صحيح، oui. Donc bien sûr باش يمرجك، باش يوريك شنو في وسطها كان في الاخر تاع الفيديو. Donc فيها مقلوب، frites. Sauce betterave. Justement، انا هذه اللي نحب نشوفها. معناتها c'est très rare انه في تونس يعطيك les sauces هذوما الكل. Donc هذه نحب نشوفها الفازه. Donc donc نشوفهم في ارض الواقع. ويحكي قال لك راهو قبل مقلوب في تونس. Bon، هو يحكي وراهو ياسين سندس يحكي، هو يحكي، ما نعرف. هو ده في المانيا مش في ماهوش لاهي. والله خليته في الجابون. اي لا لا، عمل escale في تونس ورجع لالمانيا. بارك خويا، نمشي نشوفوا. بارك خويا. بارك. الجيران كلموا الحاكم. السلام عليكم. السلام عليكم، سامحني لا juste باش نحيو جملة على strike على اليوتيوب، مش على حاجه، c'est bon، merci. نحب هذه هكا، نحب هذه. ال box. كيف ما هي هكا. سولو هذاك. Yes. اه سولو يتسمى به. فما فيه سولو، فيها فما ديو، فما famille. اه ناخذ ديو فرد مره. ولا خذ ديو ولا ناخذ famille وحدي. Famille. تعرفش كيفاش؟ احنا ذواقه بالله. قعبه سولو. راهو box راهو ظاهر مشخشخ معناها. نقصوا على زوز مقلوب. زعما. اي مش على حاجه، على ال coach رامي باش ما يتغشش عليه. اه رامي ما تمشيش مع كل تايم، راهو ال programme هذا راهو ما يمشيش. لا، خذيت l'accord من عنده، قال لي تنجم مرة في الجمعه. Cheat day اليوم justement. اي مش خيانة عظمى معناها، خيانة هكا خويوينه معناها. شنو هي المطلوب؟ شو هو معناها؟ من les classiques. Pané، فما pané مقلوب بيبيروني يا معلم، هذه اول مرة نسمع بها بيبيروني. اي فرصة باش جربوا الفاز. Oui، OK. انتم اسمع، تعملوا كان مقلوب كهو. Juste حبيت نلفت انتباه السادة النظار. هاي حلوه. الفصل الجاجو. مزيانه ولا مزيانه؟ Oui، اما هذايا sur place معناها اللي باش ياكلوا حلو فصل الجاجو. حلو حلو. حلو برشا. اي justement ال box احنا جينا. Magique. قال لك magique ال box، شنو في فلوس؟ شنو ال magique فيه معناها؟ بال code PIN يظهر لي ولا الله اعلم. تهزوا هكا. OK. ساندويتش. OK. يتحل من اه كي باكل حليب معناها. ما يهبطلكش حتى شيء هكا. حطوا papier plastique هكا، يبدا فيه ساندويتش. نقولوا انت باش تاكل في الكرهبه هكا، تعمل هكا. اي شو اللي تبقى؟ اه قداش طلع؟ Donc 19 ال box غاليه، 19 box معناها censé فيها مقلوب. ما عادش لازم نشوفوا، عاد لازم نشوفوا. لازم نشوفوا نشوفوا بعض. قدامنا باش. هاي نشوفوا بعض. Côté décoration برجولية مزيانه. عامل des couleurs هكايا محلاهم كل. ازرق و rose، شو ال mélange؟ معناها c'est deux couleurs مانيش. صحيح. لا. عندك هذايا deux couleurs مانيش متعودين نشوفوهم مع بعض. زعما فهمت، انا expert في les couleurs. اغزر عندك مشي شوف في الابيض، في ال rose وفي الازرق. اي justement فما ال côté سيدي بوسعيدال شويه، عرفت؟ سيدي بوسعيدابل. لا malgré، اسمع، البلاصة بصراحة ماهيش اللي ماهيش على الكيس الكبير، معناها ماهيش accessible. Justement البلاصه. اما اللي عجبني ال calme اللي في البلاصة برجوليه. حسيته pour un resto ياسر calme تحسه. بالحق معناها تنجم تعمل cure هنا. Par rapport البلاصة في النصر ما فماش حس الكراهب ماشي. صحيح، المشي والجاي. فما ال calme، امورك اي c'est très calme. والله c'est un risque خذاه معناها، خاطر توا يقول لك تحل resto كانك ماكش على النهج principal راهي risqué وكل، bon. اما لا كي تبدا في توا فما com باهيه. وقتنا توا صحيت ال com وبرشا livraison. برشا معناها ولاو يخدموا les restos. صحيح. حتى تلقاه في داره ويخدم. Exactement، اي. وفاست كيفاش spécialisé في المقلوب، c'est intelligent الحقيقه، خاطر معناها المقلوب حاجة مستانسين بها وقديمة وكلها تعملها، ما فماش شكون spécialisé كان في المقلوب. تلقاه يعمل لك معاها بيتزا، يعمل ساندويتش. Donc الحقيقة c'est choix باهي. Yes، فاست هذيا باش هبطوه تو احنا بالبيبيروني اول مره. هو c'est sûr، مادام ال spécialité نتاعو c'est que عمل recherche في les recettes automatiquement. Bon، هي توا الحقيقة ال recherche ولات simple. هكا يعمل لك، اسمع، مقلوب سميه بيتزا فيه البيبيروني، والاخر سميه برجر خاطر فيه sauce burger، هكا اللي ياخذ. Par contre برجولية كان انا وياك حلينا resto، عندي وصفه نحب نجربها معاك. خسارة باش يتنحى هذا الكل. اما انا باش نقولها كمان، علاش ما نعملوش ساندويتش كيما المقلوب مثال؟ عمرك جربت تحل دبوز الماء بيد واحده؟ عمرك جربنا تقص عليا وانا نتكلم؟ Par contre خبطها شوية الحقيقه. اي ممكن عندي في ال livraison قبل. 14h22. ليه فما livraison قبل. اي alors resto فارغ معناها. اي فما livraison قبلنا، مو عبيد هذوكم، هما juste ما همش معانا، ما هذوكم عبيد قبلنا. طول بدا ينزل. ال temps d'attente شنو je l'inclus في ال note راني بعض يطيحوا عليه، وقال لك ال temps d'attente برشا طاحوا عليه قبل. اي هو اغزل لي قال لك تو انت حال حاجة اسمها. قالك راه والله قالك. ولا سامعني، تو هو اسمه fast food. لازم يكون fast. شكون قال لك fast food؟ ولا شنو؟ Street food. لا ساعة street food، راهو street food، le vrai street food راهي بريكه في الواحد راه. اي تنجم تكون في الشارع. Street food revisité معناها. فهمتني؟ خسارة باش تقص هذا الكل. لا والله لا، باش خليه معناها. لا تحيه، sinon هذه ديما تحية للستريمرات، ديما نعديو تحية وقت نبداو قلقين، عرفتك اللي تعبي بها l'épisode شويه. تحية للستريمرات اللي يتفرجوا فينا الكل، خاطر فما برشا يتفرج، ديما نقولوا جوبا دهمه والجماعه، ما فما برشا يراو يرياكتيو. جوبا قال لك في دبي حق. اي استنى، فما برشا يرياكتيو ورانا ما نقولوش السبب، ما نعرفوهمش. تحية لكم. تحية لكم ستريمرات الكل. وبلا دائما سامعني نقص بلا pause، خاطر يسري يحط pause يتفرج فينا. بالحق. يسري خويا امور pause، خويا يسري نقص شوية خويا. على فاز temps d'attente، نتفكر مالك وقتها في نابل، تعرفش قال؟ قاعدين روا هكا قاعدين نستناو ودهمه قال par contre يبطى شويه، يبطى. تعرفش قال له مالك؟ قال له بالعكس، c'est un très bon signe. معناها الماكلة قاعدة تحضر بالوقت. في الكومنتيرات. لا عاد عندي حق الرد، سامحني، ديما c'est un très bon signe خاطر. اش معناها كي يبطى؟ معناها كل شيء يحضر فيه frais. Par exemple انت les fast-food، les grandes marques، من غير ما نسميهم خاطر هما كلهم مقاطعه. اما شنو هي التكنيك نتاعهم؟ كل شيء congelé، معناها اللحم congelé، الخبز congelé، هذاك عليه fast food هو اسمه معناها. Donc كل شيء يحضر فيه صح، mais ما انت ما تنجمش تكون عندك qualité طيارة و rapidité de service، ما يجوش مع بعضهم الزوز، فهمت؟ ما تعليش les restos يبطاو شوية خاطر كل شيء يطيبوه بالوقت، فهمت؟ Bon، فما mise en place تتعمل bien sûr، فما حاجات يتعملوا شطر طياب وكل يكملوهم بعد كيما الفريت وكل. Quand même ça reste un très bon signe، mais لهنا نحن في fast food normalement. ايه، هو fast food زاد مشينا له. وقتها resto يعمل مقارن، يعمل des plats. لا لا، برجر برجر. يعمل، عرفتك، يعمل لك. لا، ما يعملش مقارن، ما يعملش، يعمل برجر، يعمل برجر. وقت خذينا برجر. باللي ما نعرفش est-ce que ال commentaire تعمل ولا على اللي راح سكوتش ولا برشا تعمل من بكري، من الاول épisode راه تحط. نتصور. هذا راهو ال résultat كي تبدا عندك طفله عمرها عام وتهزها كي ال but نتاعها في الحياة انها تنحي لك lunettes وتلوحها في القاع. هذه معناها juste هي وقتها ال mission نتاعها معناها. صحيح، مكتوبة من فوق كيف في l'écran. صحيح. تكسر lunettes. هكا هو. Par contre فما commentaire توا تحط، قال شبيه مالك هرب من الموضوع. ال box وصل. Par contre انا من قبل، لا العظيم الحقيقة نحب نتفكر كيفاش حليتوا الباكو قبيله، فهمت؟ انا je pense كان désamorcer قنبلة اسهل برشا من انك تحل الباكو ذا. بالرسمي. فهمني؟ منا. باهي، تهز هذوما الزوز حسب ما فهمت. هاي. تهز هذوما الزوز هكا. OK. اوه يا معلم، لا يا man، برشا ربوخ ها. برشا ربوخ الداخل يا man. Oui. واو، هي ما أما نصيحة. بعد كيفاش. استنى، بالرسمي فما حكايه. فما فازة كيفاش، اما يظل عملت له هكا، يظل نص دور على الاكس. لا، يظل هو الباكو فارغ وقت اللي عملت الفازة هذيك. لا، هكا باش يتسكر. هي فما فاز يولي box، هو box اما يولي عندي فكره. OK، ولا مريول خلع راه ما عادش ال reveal unboxing، yes. برجولي لا اغزل لي هوني ترى. النصيحة اللي حبيت نقولها قبيله، راهو tout ce qui est pané في box راهو باش يولي ما عادش croustillant، donc هذاك علاش قلت لك حلها في ساعه. باش راني باش ن comparer مع اللي ريتو في الفيديو معناها. Après tout هذا ال but نتاع l'épisode هذا. في الفيديو في بالي شفت اربع صوصات. انا بيدي شفت quatre sauces، اما يمكن هذاك نتاع quatre personnes. تو نزيدو نسالوا. Quatre sauces في الفيديو، quatre sauces في الفيديو اللي شفناها. اللي هذا سولو ولا ديو؟ هذا سولو. مال الفيديو اللي شفناها نحن. شفناها ديو. فيش ديو وهو في مقلوب بركة في الفيديو، مش logique. Mais là je pense هما ils ont modifié، بدلوا معناها par rapport الفيديو ردوا deux sauces. ينجم. Donc voilà، لا لا، معلومة مهمه. ما عادش يجيو quatre sauces ولاو deux. هما تلقاهم عملوا حساباتهم لقاوها تجي. Oui، برجولية شوفها من ال quantité نتاع الدجاج. الدجاج وال tender كعبه كبيرة على الاخر. معناها تحس لهنا ال biceps نتاع الدجاجه، فهمت؟ باهي، نجربوا الفريت صيف، عندنا برشا ما عملناش الفازة. صحيح، اي. كل تامر صحيح تفكروها الفازة هذيا. Yes. فما deux teams، اللي ياكلوا هكا يحطوا الفريت هكا ولا ياكلوا من وفما team ثالث اللي يمزج قبل ما تاكل. Bon، الفازة هذيا tellement جات tendance اللي ما عادش tendance اللي البابريكا. تاع البابريكا على Yes. ال frites. Voilà، نجربوا 3 2 1، normal frites عادي وكا. Yes، عندي برشا على الفريت. في برشا بابريكا. هذه croustillante، الاولى اللي جاتني ما عندي وقسمك. عندي وقسمك كان لا باهيه. Bon، frites. اي sincère. عندك هذا سيدي ال tender. برجولية hardcore على الاخر. نجربوا بلاش ومن بعد بالصوص. Yes، هاي باز. بلاش هاي. هذا بسم الله. بنين على الاخر. واو. مازال بال jus نتاعو. صحيح. مش شايح. مازال حي ولا. هذه اكثر caractéristique لازمكم تلوجوا عليها كي تاخذوا الدجاج. Bon، مزيت شويه، مزيت بزيت، مش مستقطر بالكدا، اما ال panure بنين على الاخر. على الاخر. برجولية. جيت نحب نجرب ال sauce، sauce betterave هذه نحب نجربها. برجولية بنين. حلوه. تنقب. Donc لازم نقصوه هذا بربي نشوفوا شنو بالداخل. اوه. فما بيتزا. داخلين بيتزا. ريتها بيبيروني جبن هاي. Justement. هي راه معناها عبارة بيتزا في وسط وال pâte تاع المقلوب قداش رهيفه، عرفت؟ Justement، هو لعب على ال pâte apparemment. قالوا لي هكا اللي هو لعب على ال pâte. احنا تو باش ناكدوا كلام ياسين سندس. Est-ce que ابن مقلوب في تونس ولا؟ ياسين سندس راهو قال لك لعبت عليه الدخره. بربي. معناها قال لك هكا. L'impact قوي ياسر. هاي مرة 3 2. 3 2، بسم الله. خفيف. انا اكد لك اول مرة الجو هذا نذوقه، اول مرة بالحق. خفيف على الاخر. هيك معناها مخك يقول لك ساندويتش هذا، ما هو من داخل البيتزا. خفيف برشا، فكرني بالملاوي نتاع انور. بالضبط. Tellement خفيف، حشرات تاكل في الهواء، خفيف معناها Exactement. بالحق. ال pâte نتاع مقلوب spécial، ماهيش ال pâte خشينه نتاع بيتزا، ماهيش تتقرمش. Plutôt fondante، عرفتك ال pâte fondante توزرها كيفاش. صحيح. ما نعرفش يزيد لها فازة ال recette نتاعو sûrement، mais خفيف على الاخر. Oui. ما يقلقش على الاخر جمله. جمله. برجولية تو بعد ما كلينا 19 وهذا الكل. Ça va. برجولية ça va على الاخر. راهو pour une personne هذايا normalement. انا الحقيقة نشوفها ça va، وعجبتني فاست ال box على خاطر انا ريت بطبيعتي مثلا كي نمشي ناخذ برجر ولا ناخذ اي حاجه، ديما نزيدها ك finger food هذوك معاها، ها mozzarella sticks ها شنو، ديما نزيد بطبيعتي. هذا يجوك. Donc le fait اللي déjà معاها. حلوة الفاز، عجبتني. Yes، يا ما فماش شكون يعطيك مقلوب مع tenders ما فماش. وينوع لك زاد زوز صدر زوز. ونأكد لكم يا جماعه، les tenders ابن حتى من des enseignes spécialisées في الدجاج، والله ياسر عجبوني انا الحقيقه. Bon، هو عنده راهو اكثر من 20 recettes ولا قد قال من recette عنده، recette قدام من recette فما، هو عنده اكثر من 20 recettes، impossible باش نذوقهم الكل، en plus ماهوش concept تاع l'épisode. وكان على قد ما نزيد نقعدوا هوني، على قد ما نزيد يجيب لنا des recettes اخرين، نزيدنا نقطعوا توا نمشيو ال resto اللي بعده، mais عنده برشا فازات. نكملوا هذا ذويقه. Crispy chicken. هذا cajun. Crispy chicken، هذا ظهر حار هذا. Bon، ذويقه برا ما نكملوش. لا، ذويقه. اي، ما نكملوش. بسم الله. 3 seconds later. هذا كجح. ما باش نقول لكم شنو بالضبط ال goût منين كيما حروا كي تدخل باش تقضي في تاع التويبلي بتاع حومتك، هيك ريحه الفلفل الشايح. اه، صحيح. يبدا معلق المطعم هذاك بالضبط. الفلفل الاحمر. أما حار. كيس حار برشا هذا. بابا بابا بابا. لا لا، هذا بنين برشا، انا جوي راهو الحار. هذا يضري باللفاح نتاع اليورانيوم نتاع ايران، هذا كيسح برشا. شو راهو ساعات نقولوا حاجة نقول لكم حار، لا، راهو ذا حار بالحق، مش هكا juste موزوز حار. ايه، nucléaire هذا. معناها بالحق كي ما تحملوش الحار impossible تاكلوه. هكا عملت سلطة مشوية في الدار وجاتك موزوزه وحد ما نجم ياكلها في العائله، هكاك بالضبط، فهمت؟ معناها l'exemple هذاك، فهمت؟ عين. برجوليك coup de cœur والله. هكا ذويقه هو بالطبيعه. تقول نعمل فكرة challenge تاع الشيبس هذاك. صحيح، اي، طير برجولية تاع برج دليع تو. توا نتاع dessert باش نكملوا l'épisode، و justement تعرف l'adresse اللي بعدها شنو ولا؟ اللي هي؟ يويو منزه 5. هو ال concept نتاع شكون عامل buzz على تيك توك، هو امور buzz ما يرحمش برجوليه، كل دقيقة هبط فيديو جديده. باهي، الفازة اللي هي ريتها on dirait كي ال cornet نتاع ال glace، بعديك كي يبرد يبس. Bon، بعديك يعمل كريب. يعمل كريب. دورها. ويحطها في وسط ال cornet. صحيت. معناها يخدم قالب و صحيت، وهون يحط apparemment crème pâtissière معلم. ولا glace ولا يغورت ولا soit تحط crème pâtissière. Soit glace. Soit glace. OK، شو نجربوا؟ Yes. شبيه على يويو. شبيه؟ صعيبة على يويو. ايه، على يو. ما انا قلت كيما اي enseigne ناجحه، معناها ديما فما عباد اللي ما تحبهاش، عباد تحبها، معناتها les critiques يكبروا، عرفت؟ Bien sûr، حاجة عاديه. اما هو برج يعطي الصحه، كيفاش معناتها تبارك الله على les recettes، ديما يخدم حاجات جدد. Oui. بالحقيقة برافو على consistency، صعيبة الكلمه. Consistency. اه voilà، consistency. برجولية انا كيف فما نهار نحب نجي ندخل نخدم مع يويو، سخانه تو اللي برا شهيك، يا باش تخدم يا مع يويو يا تمشي تصرف الياغورت في ال magasin. يضربك في البرود. في البرود نتاع الياغورت. فهمتي. تاع rayon yaourt. برجولية نتاع juillet août راهو تنظم الياغورت. اوت. ولا تخدم مع يويو برجولية. امور climatiseur ما يرحمش. مش normal، ما يفدلكش بصراحه. اسمع، راهو ما تنساش اللي هو يخدم في الحلو، donc يلزمها البلاصة نتاعو تكون glaciale، كيما فما نوع نتاع black metal كي glacial. Black metal glacial. يا خويا، انا عندك يويو تاع شنو يعجبوني هذوما اللي تحت، ما عرفتش كان تشافوا. اوه. ريتهم؟ رعب رعب. اما راهم رعب. راهو ديما نقولها برشا سكر، معناها راهو بالحق هذوك والله راهي مرة بركة في حياتي. مرة كحو وياسر addictif على الاخر. Surtout ال pistache. Pistache بنين على الاخر. هذوما بنين، اليوم l'avantage حاضرين déjà، juste يعملوا لهم الضربه، عندهم كباس الشوكولاتة اللي هكا يعملوها. Topping. يحطوها في كل شيء. اي، topping. ريت ساعات يجيب شي يرجع لك الصرف par exemple، يعمل عليه ضربه ولا شنو اي حاجه، اي création. تخلص يعطيك topping. صح. إيه. كي قاعد نحضر في ال concept هذايا، قعدت نلوج شكون les enseignes اللي عاملين ال buzz على تيك توك. يويو j'ai pas eu de mal جمله، خاطر كلهم فيديوهات. صحيح، اي. فما هذيك قشطوطه. القشطوطه. هذيك ديما يحكيو عليها. استنى، ما هبطناش قشطوطه. اي ليه ما هبطني، هذوما من الفيديوهات اللي شفتهم وانا نحضر في ال concept، معناها هذيك ضربه على الاخر، sandwich gaufre ضارب على الاخر كيف كيف. اما علاش مشينا في هذه اللي باش ناخذوها توا؟ خاطر فيها حسيت فيها jeu de texture، هكا فيها ال gaufre. Croustillant الواحد ال cornet وال crêpe. وال crêpe fondante وال crème pâtissière. معناها توا جاء الوقت اللي باش تقولها، باش نرجع لك l'expression. اه، fondant. Croustillant من برا. عادي. Donc انا نشوفوا ما عادش ال pâte قاعدة تحضر. I know you still you're nice, sweet, smooth, like cocoa bread, cocoa bread. You're nice, sweet, smooth, like cocoa bread, cocoa bread. راسه. اوي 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 اوي. قنبله، ما في باليش. باهي، شو راسي وشوف اسمعني. برجولية حكاية السومه بصراحة الغادي من في حقه. برجولية معناها 19، اكثر من 19 هو normalement. يا اخي اللي باش ناكلوهم اليوم كلهم 19، خاطر قبيلة. هاي ريت 19 صحيح. الحقيقة حضر شقان فطر، خاطر هذا بالنسبة لي شقان فطر هذا. نجم شق فترك بها هذا. على الاخر، على الاخر. بصراحة معناها. باهي، عندنا هذه تاع صيف اللي زاد عليها ضربه. هذا ايراني، هذا صاروخ ايراني ذا صراحة حسب ما نشوف، صحيح. هذه ماهيش في الفيديو، الضربة pistache اما شهوة مع صيف زادها. زادها زياده، تنجم تختار en fait soit بال glace ولا crème pâtissière. اللي هو yaourt glacé هذا. اه، yaourt glacé، cornet تاع ال glace فيه كريب وشوكولاته و noisettes و crème pâtissière، قنبله. برا جربها. واو واو، بسم الله. هذا glace، bon انا الحقيقة راني yaourt glacé. yaourt glacé. صحيح، yaourt glacé ترى. واو، عملي حاجة نبيل réellement مزيان. justement ترى yaourt glacé حاجة نعرفوها، انا justement هذا اللي حبيت نشوفه بال crème pâtissière. Crème pâtissière نفكركم هي بيدها راهي اللي في الميلفوي معناها. Donc باش نشوفوا. قوية قويه، بابا بابا. برجولية حقرتها ما طلعت كاسحه برجولية. توا اللي حب نخلط له انا نكمل هذه باش نجم نقدم قدمه فيها les textures الكل، ال croquant وال crêpe وال crème والشوكولاته وكل شيء. هذه عرفتها كيما في ال glace كي تبدا تستنى في اللي توصل ال partie نتاع معناها فما نفس l'attente، نفس l'effet هذاك. باش نحاول نقدها توا ترى، بسم الله. سمعت تقربيشه ولا لسه؟ واو. صارت فازة مش normale راهو توا. مهميشه، هي مش قرميشه، هذيك مهميشه بصراحه. بنين على الاخر crème pâtissière. مش normal. le seul défaut اللي لقيته اللي هو ريت تو كي قدمت الكل مع بعضه شقت الكلها تكسرت ريتها، معناها ال pâte هذه نتاع ال glace كان يعملها اخشن شوية تشد روحها اكثر، فهمت؟ donc نعم، حاجة عاديه، c'est l'effet iceberg هذاك. راهو c'est un défaut صغير، راهو فما حاجة ماهيش حاجة لا لا، هو naturel، نحكيو على l'effet iceberg هو. زعما فيه هو c'est l'effet MacTaggart، bon. bon، انا بالنسبة لي انا عركة مش ماكله. كنت نتعارك انا تو. شكون ينجم يكملوا هذايا؟ ما هذه المشكله، فهمت؟ هو قالوا لي يتحميوا فيه بالزوز هذايا. اي مش نتاع هذا بزيه راهو مش ماكله. Conclusion. انا هبلت بالسكر. هو ذيك الحاجه، le seul défaut في يويو انك برشا سكر، هذه ديما نقولها راهو، خاطر لازمنا نحن زاد c'est كيفاش نقولوا c'est notre devoir de prévenir. اما كتريب. لا لا، هذاك اللي فيه. كتريب على الاخر. ما تكثروش، يويو راهو نتاع تجي خويا نتاع مرة خاطر. لا لا، نتاع مرة في الدنيا، معناها كل produit، شو نظم روحك. كل produit في يو اعرف روحك باش تضربه مرة برك في حياتك. Globalement معناها. احنا قداش في تونس؟ 12 مليون. اضرب لي 12 مليون في المرة برك في حياتك. لا لا، هو globalement في الدنيا ما تكثرش من حتى شيء، معناها كل شيء avec modération. Modération. معناها كل شيء، حتى الضحك، الضحك حتى avec modération، الماء. صحيح، اقعد احكي كيك وبعد تقول لنا ما عادش بكري عليا. ما عادش بكري عليا على. Bon، globalement نرجعوا لل concept تاع الفيديو par rapport اللي تفرجنا فيه في التيك توك. Carré carré. و même خير اكبر خاطر يظهر معناها يظهر صغير في الفيديو. صحيح، يعني اكبر. Commentaire توا حتى لكم انتم اكبر على خاطركم كل تايم. صحيت، voilà. جاوبوه. القالب اللي استعمل فيه هو بيدو، يعني impossible كان. فاست ال yaourt glacé، ال défaut انها تكسر الوحده، تذوب. صحيت. Façon هي معمولة باش تكون بال crème pâtissière، وانا ننصحكم خذوها crème pâtissière، ننصحكم زاده تاكلوها اثنين ولا ثلاثة خاطر impossible باش تكملها. لا، واحد واحد مستحيل. Voilà، sinon c'est original كالعاده، يويو ديما il innove في les idées وعنده برشا افكار ديما تبارك الله. نعرف اللي فما برشا des enseignes اخرين ما مشينا لهمش، انا راني مشيت selon ال feed اللي عندي في التيك توك. بالنسبة لل feed اللي انا عندي هذوك ظهروا لي يبوزيو les enseignes ولا يعملوا في buzz. كان فما des enseignes اخرين قاعدين يبوزيو على الاخر قولوا لنا عليهم نعملوا épisode 2. قال هو باش نعملوا épisode 2. Sûrement، معناها خاطر انا اول ما بديت l'épisode شنو قلت؟ قلت malheureusement في تونس من غادي. قلت في اول épisode، قلت malheureusement في تونس، معناها هو concept من البرا اللي تبعت عليه معلم، من البرا راهو تحل ريت l'enseigne فهموا اللي digital توا ولازمك تعمل لك. هما كلها خرج من الفيديو توا خاطر في l'outro. كلها انا شنو باش نخرج، خليك تحكي وحدك. معناها برجولية كانت حلوة resto، vas-y تيك توك، vas-y تراو il faut que ça buzz، معناها فهمت كيفاش؟ Donc هذا هو، ان شاء الله عجبكم. صاي. خليت كمل. كمل. انت حطيت quitté la conversation. Quitté le groupe. باهي الاولاد، justement على حكاية التهبيط، رانا بالرسمي رانا مقطعين على الاخر ال période هذيا، ديما ال période هذيا من العام راهي صعيبة على الاخر. خاطر début تاع saison و concert ات و des festivals، ديما فما برايف. قاعدين نحاولوا au maximum باش نصوروا معناها ونهبطوا على الاخر. donc voilà، هذا اخر فيديو بالنسبة لل saison هذيا، هذاك هو. اخي تو فيديو نتاع رجعه هذيا و déjà باش نخرجوا. هو يزي. يا اخي تجي تعمل comeback وتحط تمشي. تبا سعد مازال وخف. merci beaucoup العباد اللي حتى مانيش قاعدين نهبطوا برشا، ديما تتبعوا، ديما fidèles للشيء. واللي يعرضونا بصراحة في الشارع، في les concerts، في تحية لكم بصراحة. الكل، كل timers الكل. ميرسي على ال fidélité بالرسمي، وتنحاولوا نرجعوا actifs اكثر وكها اي. épisode. épisode هوني، abonnez في الوسط، bye bye.